نور، صباح الورد، صباح الياسمين. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. اليوم فيديو جديد من بعد واحد الغياب طويل جدا. وما تشوفوا لا سيتوياسيون تعرفوني علاش كنت غابره. نتمنى تكونوا لاباس عليكم وكلشي مزيان. شكرا بزاف الناس اللي كيسولوا عليا صراحه هاد الايامات، بزاف ديال لي كومونتير كيوصلوني كيقولوا فين غبرتي، لا على المناع خير. نتمنوا غير تكوني بخير على خير. الحمد لله انا لاباس عليا. المهم اليوم ان شاء الله جيت جبت لكم الجديد. المهم اليوم البنات غادي خارجه ناخذ هكا شي حويجات، ماشي ليا، شي حويجات للبيبي ان شاء الله يجيبوا لينا على خير وبخير. غادي نمشي لكيابي حق شفت فيها صولد وبقاو ليا دي تروك بحال هكا قلالين، غنمشي ناخذهم باش نبقى مرتاحه ونجي وان شاء الله غادي نبارطاجيو معكم حقاش كيابي فيها الصولد. المهم هادشي اللي شفت في لو سيت ديالهم عندهم الصولد، غنمشي ناخذ داكشي وباش ما كان نبارطاجي معكم اي حاجه ان شاء الله. بنات انا جيت دابا خديت داكشي اللي بغيت. المهم حتى نوريكم بلاتي غادي مشيت لكيابي وصراحه داكشي زويون، غير هو ما كاينش الصولد بزاف زعما اغلبيه الحوايج اللي كنت شفت في لو سيت ما عرفتش واش تباعوا ولا كيفاش، ما فهمتش. شي حوايج فيهم الصولد واغلبيه الحوايج ما فيهمش الصولد، يعني الصولد قليل بزاف في لي بياس ولا الناس جاو خداوهم وما بقاوش، ما عرفتش. المهم دابا غادي لقيتوني غادي نشارك معكم الحويجات اللي وجدت ليا ماما للنفاس بطبيعه الحال. كاي ام الله يحفظها ليا غنبارطاجي معكم دابا صابت لي صابلي، غنبارطاجي معكم المهم انا نوريكم. انا جيت البنات. المهم خديت داكشي اللي كان خاصني هكا وجيت صراحه ما تعطلتش بزاف حقاش مشيت حتى عند ماما للدار، جبت من عندها هكا صابلي وداكشي اللي كانت وجدت لي قبل. المهم حتى نسالي نبارطاجي معكم داكشي اللي وجدت لي ماما الله يحفظها ليا. دابا غنوريكم الحويجات اللي خديت. خصكم تعرفوا البنات انا البيبي سبحان الله العظيم مزود برزقو. حتى حاجه ماشي حتى حاجه، هادشي اللي غنوريكم دابا هو اللي شريت. اغلبيه الحوايج جاوني كادو، اغلبيه الحوايج جاو كادو. داكشي اللي غير درت معاه شويه الصواب خديت هادشي. يعني هادشي غير عجبني هكا وبغيت حتى انا نشري ليه شي حاجه. المهم انا نوريكم. قلت لكم البنات مشيت لكيابي كانوا فيها الصولد، كان فيها الصولد واول حاجه خديتهم واللي كنت كنقلب عليهم وما لقيتهمش وهما لي بوني. خديت هاد البوني لقيتهم، كنت ديجا مشيت لكيابي قبل ما كانوش فيها لي بوني حتى لهاد السيمانه عاد باش جابوهم ها هما. المهم هذا باك فيه جوج كانوا هكا مقبوطين، حيت ليهم التيكي وداكشي خصكم زربانه حقاش صراحه ما بقى ليا والو وكنحس براسي ماشي هذيك. قلت حيت داكشي باش يلاه نبدا نجمع في لافاليز. هادي هما لي بوني اللي خديت. هادو جوج البنات اللي سولوني على الثمن ديالهم، هادو بجوجهم ب60 درهم ولكن راه التو ديالهم زويون. غير حاجه وحده انا مع اول تجربه ما عارفاش، راه حتى لي بوني فيهم لي طاي، انا ما يسحبليش واش فيهم لي طاي. ملي قلبت هذيك التيكي لقيت فيهم من 0 حتى 0 وفيها شهر وفيها شهرين وفيها 3 شهور. انا درت غلط وخديت ديال 0 زعما ديال لا نيسونس. هما بصح نيت راه انا باغاهم لا نيسونس ولكن خفت غير لا يكونوا زعما صغارين بزاف، كان ليا موان ناخذ ديال شهر. المهم معليش مزيانين وقطن وكيتيريو شويه، يعني واخا يكونوا صغارين راهم كيتيريو يجيو قدو ان شاء الله. خديت قلت لكم هاد البوني، خديت هاد المينطه ها هي. قلت لكم الثمن ديال البوني قلت لكم 60 درهم بجوجهم. خديت هاد المينطه هادي غزاله عرفتو دافيه وفي نفس الوقت رقيق سخونه، فهمتوني يعني ماشي دوك المنطات الغلاط. هاي كيفاش كتجي هكذا ومن هنا عرفتو رطبه. المهم رطيبه وزوينه عجباتني قلت هي اللي غناخذ. بالنسبه لهاد الكوفرتور البنات
الثمن ديالها 175 درهم. ما كانش في الصولد، هادو ما كانتش في الصولد، وهاد لي بونيت هما ما كانوش في الصولد. وخديت هاد الكاب دو با، هاد الكاب دو با هو اللي لقيتو في الصولد. هذا الثمن ديالو البنات كان 175 درهم. وفاش مشيت لقيتهم دايرين عليه واحد التيكيتا هكا فيها 150 درهم. فهمتوني؟ يعني كان 175 ولقيته في الصولد 150 درهم. فاش هبط لاكاس على اساس نخلص 150 درهم قالوا لي غير 50 درهم. قلت صافي مزيان. بغيت نقول لكم الحاجه علاش قلت لكم هذه الملاحظه، يعني بعض المرات حتى تهبط لاكاس عاد كتلقاي ثمن اخر، ولكن الحمد لله لقيت ثمن ناقص ماشي طالع صافي. ولكن بالنسبه للبنات اللي يعجبهم هذا الكاب وبغاو ياخذوه، راه غير هاد لا كولور هي اللي فيها البروموسيون. كاين الابيض كاين الغوز، كاين الابيض والغوز هادوك نفس الثمن باقيين ب 175 درهم. وزويون كبير. كاينين بانوار ولكن باقي صغير مسكين البانوار. ناخذ غير الكاب من بعد ان شاء الله ناخذ ليه البانوار. ها نتوما البنات الكاب كيفاش كيجي، شفتوا هكا كتجمعيه وكديري ليه القبيض وصافي، كيكون براتيك اكثر. صافي خديت هاد الفويطات عجبوني وخديتهم. بالحق هادو خديتهم من مرجان، خديتهمش من كيابي غير من مرجان. خديت جوج هاد الفيطات رخاصين البنات هما ورطيطبين. كان 6 دراهم الوحده، هادي 6 دراهم 6 دراهم. و شفت واحد الكارطابل حمقاتني، قلت ما غاديش نزقلها، عجباتني بزاف واخا انا ما عرفتش واش غنحتاجها حاليا ولا لا. المهم انا كنظن بوغ لانستون راه ما نحتاجهاش حتى يكبر ولكن واخا هكاك عجباتني. كنت باغا ناخذ هذوك لي كارطابل اللي ولاو كيديو لا كلينيك، ولكن حتى كنت بغيت ناخذها بس شويه ما بقاوش يعجبوني ما عرفتش علاش، وانا نختار هادي. هاهي عرفتوا الناس هادي راه كبيره، راه ما عرفتش علاش هكا في لا فيديو كتبان صغيره، راه كبيره هاد الكارطابل. فيها الجويب هنايا فيه هنا وعجبني هكا فيه هاد واش هذا بحال هذاك الشيء ديال بحال ديك الصوفات الحوي كتكون هكا حرشه هكاك. عجباتني هنايا بلاستيك. هي الصراحه هاد الكارطابل راه ديال الوليدات اللي كيقراو، يعني ماشي ديال الوليدات اللي تيقراو في المدرسه. غير انا فاش شفتها قلت حتى هادي غتنفعني هكا في الحويجات. كنت غادا عند ماما ولا كنت غادا عند حماتي ولا غادي هكا شي خريجه خفيفه غندير ليه الحويجات اللي غادي يحتاج. عجباتني جات معايا صافي. كما قلت لكم هنا فيها هاد العيبه هادي مثلا كديري لي كوش كديري البيبغون، يعني جاتني براتيك واخا هكذاك. وهنايا بلاستيك شوها. بالنسبه لهذه البنات الثمن ديالها 250 درهم غير في البروموسيون. هذه خديتها من كارفور مع بشو دابا مع الدخول ديال المدرسه كيجيبوا لي كارطابل. المهم هذه خديتها 250 درهم. كانت وقيله 300 درهم وداروا لها بروموسيون مع 350 مغلينها شويه الصراحه. المهم انا عجبتني وخديتها. خديت هاد المخيده هذه هي داير هكا. المهم هاد الخديه عجبتني لا كولور ديالها. خديتها على حساب هاد لا كوفرتور، واخا الكوفرتور كنت باغا هاد اللوين هاد الموطارد في المخده ما لقيتوش وخديته بحساب هاد اللوين هذا. شتو هو هاد الخضيضر بارد قلت صافي راه غيجي معاها. شتو المهم جاو مزيانين كنقلبها هكا حقاش فاش بغيت ناخذها بان ليا فيها هاد الغوز وقلت للسيد هذه خديتها بنات غير من المارشي، خديتها ب 25 درهم. بان ليا الغوز قلت ليه شوف انا بغيت ديال الوليدات واش ما عندكش شي نفس لا كولور والموديل غير ما يكونش هاد الغوز. قال لي لا راه غير ما عادش مستحنيش ولا تفل عليا. قال لي لا غير خديها راه حتى الوليدات كيديروا لهم الغوز ما كاينش مشكل. صافي هادشي اللي كاين. كانت خاصني بيبغون مشينا حتى جبناها. المهم خدينا هاد افونت، خدينا هادي ديال الزاج. المهم كاين ديال الزاج كاين ديال البلاستيك. انا جو بريفير تاخذ الزاج احسن. شنو باقي ليا؟ بقات واحد البيجامه خديتها بلاش نوريها لكم.
وخديت البنات هاد البيجامه عجبتني حتى خديتها من كيابي. كما قلت لكم انا الحويجات ديال لا نيسونس كاملين جاوه، يعني ما احتاجتش نشري منهم بزاف. وخديت هذه ديال 3 موا وهكا ديال الميبره عجبتني. كاين حتى ديال البنات عندهم في السومو. المهم هذه هي البيجامه جات بحال هكا بطريقات، وهنايا جات التوب ديالها ديال الميبره والستريويت ديالها ها هو. عجبتني واحد الحاجه زوينه هو انه مع دايرين ليه هاد الطريقات هنايا باش ملي تلبسي البيجامه ما يبقاش يطلع ليه هاد اللعيبه الفوقانيه والسروال لتحت يبقاو هكا مفروقين. لا، كاينه الطرطاقه كتسدي السروال مع الفوق صافي وكيبقى مشدود. بالنسبه للثمن ديال هذه البنات اللي غيسولني عليها ها هو الثمن ديالها، واش بالكم لا المهم 130 درهم. 130 درهم. هذه خديتها ديال 3 موا كبيره، خديتها ديال 3 موا حقاش ما احتاجيتش نشري شي حاجه هكا صغيره زعما ديال لا نيسونس صافي. وعلى حساب اصلا ديك الساعه فاش غاديين ان شاء الله 3 موا غيكون البرد، غيكون دخل شهر 12 يعني مزيانه التوب ديالها سخيخن زوين صافي. دابا غنوض نشارك معكم ماما شنو وجدات ليا وشنو المهم شنو صايبات ليا، واخا باقا ما جبتش كلشي غنبارطاجي معكم داكشي اللي جبت اليوم. وباقي شي حويجات اخرين ما كفانيش، ما بقاش لينا ليسباس باش نجيبو. يلا نوض دابا. المهم البنات هذا هو صابلي بلاتي شبه لكم مزيان. المهم هذا هو صابلي اللي صابت لي ماما، صراحه كيجبني وزال. هانتوما صابت لي هذا الموديل هذا وهذا. المهم بنات باقيين شي شكيلات اخرين لحقاش قالت لي ماما حتى نعرف زعما الوقت امتى وداكشي باش ما نصيبوش هكا معطلين ويخسروا زعما ما يجي فين يوصل الوقيته اللي نستعملوهم يكونوا مثلوا ولا شي حاجه. وهذا الموديل هذا حقاش صابلي كياخذ الوقت ماشي بحال الشكيلات الاخرى. وصلت لي هذا الموديل هذا وهذا. غنبارطاجي معكم البنات واحد الطريقه ديال المسمن ديال الرفيسه صايباتو ليا ماما زوين وصراحه كتعجبني ديك الطريقه، كتجي براتيك وزوينه حتى في المنظر ديالها زويون. المهم كنت كنتمنى نوريها لكم وهي باقيه لها مصايبه، غير دابا تكونجلات ما عرفتش واش غيبان لكم ولا لا. بلاتي انا نجيبها ونشوف. المهم راها واضحه باقا باينه. شنو البنات كدير لها ماما كتقطعها بالمقص فاش كطيبها وداكشي كتقطعها بالمقص رقيقه وكتجي بحال هكا. شوف كتولي تبان بحال ديك الرفيسه اللي كتكون مصايبه بالرزيزه بحال هكا كتجي. كتعجبني انا هكا كيجي الميضر ديالها زويون وندير شي حاجه مختلفه شويه. وهنا بطبيعة الحال الكعك ضروري ومؤكد. ها هو نركب باش ما يخسرش. ماما كتوصلك يسدي مزيان باش ما يبردش
صافي باقي ليا سلو باقا ما جبتوش من عند ماما كما قلت لكم. شي حوايج باقي ما جبتوش لحقاش ما بقاش انا لاصقه باش نجيبهم. صافي بالنسبه للصابليف كنحتفظ به في الثلاجه حقاش فيه الشكلاط درتو دابا الحال سخون، يعني الشكلاط الا خليته على برا غادي يذوب، ما غاديش يبقى زوين، غادي الشكلاط غادي يذوب وما غاديش يبقى هو هذاك. صافي هادشي اللي كاين. ومازال حنا تيغطات الشكيلات ديال الحلوى حتى هما قلت بلا ما تصايبيهم انا غادي نصايبهم ليك. صافي وتقريبا راه كلشي واجد. لا فاليز دو ماتيرياليتي ان شاء الله نقدر نجمعها اليوم، نقدر نجمعها غدا الصباح. المهم ضروري غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله حيت انا عارفه كيعجبكم بحال هاد النوع ديال الفيديوهات كما حتى انا كيعجبني الصراحه. كيعجبني نتفرج على الفيديوهات التحضيرات وداكشي كيعجبوني. المهم خليتكم على خير، نتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله. باي باي.